مجمع سنتر بغداد يوفر لكم كل ما تحتاجوه بالبيت من ارقى المناشئ العالمية وبانسب الاسعار. كل ما عليك تتصل علينا، تطلب الحاجة اللي تريدها، نوصلك اياها الباب البيت وتدلل علينا. طبعا الاجهزة كلها ضمانها حقيقي، بالنسبة للطباخات ضمان صيانة موقعيه، والغسالات ال full automatic ضمان صيانة موقعيه. عندهم عرض خاص على طباخ 6 مشاعل full مواصفات مصري، نظام الغاز مالته بوري مو نوزل، العرض 499 ألف، توصيل مجاني داخل بغداد، وعندنا توصيل كافة محافظات العراق. غسالات العادية الحوضين أحجام حقيقية وبأحجام عملاقة كلش، يعني عندنا حتى 26 كيلو وبسعر كلش مناسب. وتتوفر عندنا شاشات مختلف الأحجام ومن أرقى المناشئ العالمية وأسعارها كلش مناسبة وضمانها حقيقي سنة كاملة. السبالت متوفرة أكثر الأنواع وكل الأنواع، الانفيرتر الاقتصادي. بالنسبة لخدمات السبالت الشد والنقل مجانا وضمان حقيقي صيانة موقعية. طباخات البلتن والأفران البلتن متوفرة بأكثر من نوع، موجود الميلانو، موجود الشام التركي وبأسعار كلش مناسبة وضمانها كذلك حقيقي. عنوان الكرادة خارج مقابل سوق الوردة، مجمع سنتر بغداد.